اخوان، وشوفوا معنا هاد الابطال اللي مشاركين في هاد المسابقة ودايزين من هاد البلاصة حتى بان ليهم هاد الكليب اللي هو عالق وما قدرش يخرج من هاد البلاصة هادي كما كتشوفوا معنا، ونسحبوا من هاد المسابقة هادي. والمشاركين اللي مشاركين معاهم في هاد المسابقة راهم حتى هما دازوا من هاد البلاصة هادي وبان ليهم هاد الكليب هذا، ولكن هاد المجموعة هادي الاخوان اللي فيهم الرحمة وقلبهم بيض الاخوان وبغاو يساعدوا هاد الكليب هذا، واخا ما غاديش يسيكلو هادوك المتسابقين اللي هما مشاو الاخوان. كما كتشوفوا معنا هاد الطريقة ديال الانقاذ اللي غادي يديروا لهاد الكليب هذا، صراحة هاد الناس هادو اللي هما فيهم الرحمة والانسانية الاخوان. وشوفوا معنا هاد الطريقة كيفاش غادي يديروا حتى يخرجوا هاد الكليب اللي هو مسكين كان عالق في هاد البلاصة هادي. وشوفوا معنا هاد الشيء هذا راه هو على المباشر اللي هي ديال هاد المسابقة، وشحال ديال المتسابقين دازوا من هاد البلاصة وبان لهم هذاك الكليب، ولكن ما تفوقوش الاخوان وما ما ما في قلوبهمش الرحمة وما ساعدوش هاد الكليب هذا حتى جات هاد المجموعة هادي. شوفوا معنا سبحان الله كيفاش نقضوا هاد الكليب هذا في هاد البلاصة هادي. شوفوا معنا ما على بالهمش الاخوان بهاد المسابقة هادي ولا شي حاجة، المهم هما نقضوا هاد الكليب هذا وخرجوه لبر الامان. شوفوا معنا هاد الكليب مسكين كيفاش تنقذ وتكتبت له اللي هي حياة جديدة. وشوفوا معنا ها هما غادي يكملوا وما على بالهمش واخا يجيو هما الاخرين، ولكن راه داروا واحد الخير اللي هو كبير مع الله سبحانه وتعالى اللي وفقهم لهذا الخير هذا، وكانوا سبب لهذا الكلب هذا باش ينجا باش تكتب له حياة جديدة. شوفوا معنا سبحان الله الاخوان، باش يوفقك الله لشي خير راه شي حاجة. عطيونا الاخوان الراي ديالكم في التعاليق لهاد الناس هادو اللي نقضوا هاد الكليب هذا، الله يجازيهم بخير، وشحال يستاهلوا من j'aime وشحال يستاهلوا من قلب. وإلا عجبكم الاخوان الفيديو ما تنسوناش بواحد j'aime، وتقدروا تبارطاجيو الفيديو مع العائلة والاصدقاء. ها الاخوان هذا هو الكليب اللي تنقذ من هذيك البلاصة. شوفوا معنا.